السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن كيف ممكن لهم أن يحصلوا على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية لأجل حضور منافسات مباريات كأس العالم بالولايات المتحدة الأمريكية، أي الطريق إلى أمريكا في سنة 2026. كيف ممكن أنكم تحصلوا على هذه التأشيرة وأكيد تضمن لكم حضور المونديال؟ كل هذا سوف نتطرق له في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نؤكد على نقطة مهمة بالنسبة لكأس العالم لسنة 2026، هو منظم من طرف الولايات المتحدة الأمريكية باشتراك كذلك مع المكسيك وكندا، هذا للتأكيد. وأكيد محتوى القناة هو عن الهجرة والمهاجر بالولايات المتحدة، وكذلك معلومات عن تأشيرات دخول إلى أمريكا. الذي يهمنا نحن وأنتم هو أن البرنامج موجه لمن يريدون الدخول عن طريق تأشيرة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ليس إلى كندا أو المكسيك، هذا للتأكيد. بالنسبة لمن يهمهم الأمر ويريدون التقديم على هذا النوع لأنهم تأخروا، ممكن لكم التقديم رغم التأخير. إن شاء الله ممكن إتمام الإجراءات في وقت وجيز، لأنه هناك من حصلوا على هذا النوع من التأشيرات وهم حاليا بأمريكا لحضور المباريات، وهناك من اقتربوا من الحصول على الفيزا لكي يلحقوا بالسابقين لحضور مباريات كأس العالم بالولايات المتحدة الأمريكية. ومن الممكن أنه رغم أنكم تأخرتم فالطلب الذي يخصكم لا زال التقديم، ليس هناك من مشكل، وممكن أنكم تتمموا الإجراءات بسلام وبسرعة، بحكم أن هذه التأشيرة هي مطلوبة لأجل حضور فقط لتظاهرة عالمية لحضور كأس العالم. وأكيد المباريات ستتم في أسابيع محسوبة ليس بالطويلة. إذن لمن يهمهم الأمر إذا أردتم التقديم فممكن لكم ذلك، ولكن على السريع بدون أن تتأخروا، لأن منافسات المباريات بدأت، وهذا للتأكيد. لكي نبدأ بتوضيح مهم عن النوع من التأشيرة التي ممكن أنكم تقدموا عليها، أي نعرف بها. تعتبر هذه التأشيرة سوف نسميها لكم بباي 1 أو باي 2، والتقديم يسمى أكيد للتعريف بها أكثر هو فيزا سياحة أو زيارة. بالنسبة للإجراءات تبدأ بملء استمارة الدأس 160. بالنسبة لهذا النموذج أو هذه الاستمارة نقوم بملئها أونلاين، وهذه الاستمارة نقوم بملء فيها كل المعلومات والبيانات الخاصة بالمقدم على هكذا نوع من الفيز. وهناك ضروري ومؤكد رسوم سوف تقوم أنتم كمعنيون بالتقديم على هذه التأشيرة بدفعها. وأكيد بالنسبة للدفع الرسوم ممكن دفعها عبر الإنترنت أو لدى البنك الذي أنتم مثلا لديكم حساب فيه، أو أيها بنك معتمد ببلدكم الأم. وضروري أن تقوموا بأخذ موعد للمقابلة بالسفارة الأمريكية أو القنصلية الأمريكية في بلدكم الأم. وأكيد كل هذا يمر عبر الموقع الخاص بأخذ المواعيد المتعلقة بفيزا سياحة أو زيارة، وتعتبر هذه التأشيرات لغير الهجرة، وهذا كله أكيد عبر الإنترنت. وممكن أن تستعينوا بمكتب متخصص لحجز لكم موعد مع السفارة أو القنصلية الأمريكية في بلدكم الأم في حالة أنكم لا تعرفوا كيفية الإقدام على هكذا إجراءات وخطوات للتقديم على هذا النوع من التأشيرات. ونؤكد بأن
أغلبية المقدمون على هذا النوع من فئات باي 1 وباي 2 سواء فيزا سياحة أو زيارة قد حصلوا عليها بسلام يوم المقابلة. فقط عليكم أن تتوفر فيكم شروط التقديم مع الروابط المكتملة، وأكيد عليكم بإتمام الإجراءات أمام موظف السفارة أو القنصلية الأمريكية بتركيز، ويجب الصدق في كل ما هو سوف تسأل عليه أمام القنصل، ويجب أن الإجابة واضحة سين جيم بدون إطالة في الجواب، فقط الجواب المقنع المختصر. والسؤال المهم الذي لازم أن تجيبوا عليه بأريحية وبوضوح وبصدق عندما سوف يسألكم القنصل: ما هي خطة هذه الزيارة أو هذه السياحة للولايات المتحدة الأمريكية؟ أكيد أنت أو أنت سوف تجيب أننا طلبنا هذه التأشيرة فقط لحضور المقابلات بالولايات المتحدة الأمريكية وسأعود لبلدي الأم. هذا أكيد سوف يريح القنصل وسوف يمنح لكم الفيزا 100%، وهذا مضمون عن تجربة سلكها إخوة وأخوات قدموا إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق هذا النوع من الفيز. سؤال مهم سيطرح: ما هو المطلوب منا لكي نقدم على فيزا باي 1 أو باي 2 سياحة أو زيارة؟ أكيد سأجيب على هذا السؤال. هناك المستندات التي سوف تطلب منكم أو وثائق أو إثباتات مهمة لازم أننا نجدكم متوفرون عليها للحصول على الفيزا أكيد بسلام 100%. أولا جواز السفر كامل الصلاحية على الأقل لا يقل على 6 أشهر، أي يجب أن نجد جواز السفر به 6 أشهر وما فوق. أقل 6 أشهر هو غير مقبول وأكيد لن يمكنكم من الحصول على التأشيرة. ضروري كذلك إثبات وثيقة تبين بأنه تتوفر على حساب بنكي في بلدكم الأم، وهذا نسميه بكشف حساب بنكي، لكي تبين أنك قادر على مصاريف وتكاليف إقامتك وسفرك إلى الولايات المتحدة، والوقت الذي سوف أكيد نجده محدد لحضور المباريات المتعلقة بكأس العالم، وهذا أكيد يتطلب مالا لازم إثباته بكشف حساب بنكي حقيقي ليس مزور وليس بالكذب. ضعوا هذا في الحسبان. عليكم بالصدق يوم المقابلة، لأنه الصدق أكيد في الإجراءات التي تخصكم مع صدقكم في المستندات التي تخصكم نضمن لكم إن شاء الله أن تحصلوا على الفيزا بسلام بدون عرقلة بدون مشكل. أما الذين ممكن أنهم يقوموا بتزوير وثائق أو أنهم يكذبوا فاعلموا بأن القنصل يتحرى كل صغيرة وكبيرة، وعندما يشك ممكن أنه يرفض لكم التأشيرة. إذن ليس من هب ودب ممكن أنه يقدم على هكذا نوع من تأشيرة سياحة أو زيارة باي 1 أو باي 2 لحضور منافسات مباريات كأس العالم بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد بالنسبة لهذه التأشيرات هي متداولة ويشتغل عليها من طرف السفارات والقنصليات الأمريكية بدون توقف شهريا وسنويا، وأكيد يدخل بهذا النوع من التأشيرات العديد من الأشخاص من جنسيات مختلفة إلى الولايات المتحدة سواء عن طريق سياحة وزيارة. إذن بالنسبة للحضور مباريات كأس العالم بالولايات المتحدة الأمريكية أكيد سوف نحسبه على فيزا باي 1 أو باي 2 سياحة أو زيارة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا للتأكيد. نقطة مهمة لضمان الحصول على فيزا باي 1 أو باي 2 لحضور مباريات كأس العالم بأمريكا لازم إثبات تذاكر حضور المباريات، وهذا مطلوب منكم لأنه يعتبر أو سوف يؤكد ويثبت زيارتكم لأمريكا لغرض مؤقت، وهو
حضور منافسات كأس العالم بالولايات المتحدة ليس إلا، والتذاكر الخاصة بحضور المقابلات هي التي ستسهل عليكم أكيد يعني المراحل التي سوف تقومون بإجراءاتها يوم المقابلة أمام القنصل للحصول على الفيزا بالسلام بدون عرقلة بدون مشكل. بالنسبة لهذه التذاكر المتعلقة بحضور مباريات كأس العالم بأمريكا، لازم أننا نشتغل عليها كإجراء استباقي قبل المقابلة، ولازم أن نجد هذه التذاكر مع الملف الذي هو معكم يوم الموعد والمقابلة لكي تضمنوا حصولكم على التأشيرة بخير وسلام. نؤكد كذلك ضروري من النقاط المهمة التي يجب أن تنتبهوا لها، وهي الروابط المتعلقة بارتباطكم ببلدكم الأم. لازم أن تثبتوا بأن هذه الروابط هي التي ستعود بكم لبلدكم الأم، مثلا توفركم في بلدكم الأم على سكن، مثلا شقة أو بيت في ملكك مثلا، وضروري من إثبات وثيقة تثبت هذا. كذلك ممكن أن تثبتوا شهادة عمل تتوفرون عليها في بلدكم الأم. وهناك أشياء أخرى التي قد تختلف من شخص لآخر على حسب الروابط التي تربط كل شخص منكم ببلده الأم. روابط قد نجدها يعني كثيرة تختلف ما بين هذا الشخص والشخص الآخر. المهم هو أننا ذكرنا لكم الروابط التي تطلب كإثبات، وضروري أن نجدها مع المقدمون على هكذا نوع من التأشيرات، سواء فيزا باي 1 وباي 2 سياحة أو زيارة. ذكرنا لكم شهادة العمل لازم أنكم تتوفرون عليها. ذكرنا لكم السكن، شقة أو بيت يثبت بأنه تتوفرون عليه في بلدكم الأم إلى غير ذلك. وإذا لديكم روابط أخرى ممكن أن تثبتوا أكيد بالوثائق الثبوتية، لأن هناك تحري على الملف بشكل دقيق من طرف موظف أو القنصل قبل الموافقة على منحكم لهذه التأشيرة كسياحة أو زيارة. ونؤكد على باي 1 وباي 2، وممكن لكم إثبات كذلك حجز هوتيل أو فندق ضروري ومؤكد. وكذلك لازم أننا نوضح الزيارة إلى المناطق التي سوف نقوم بزيارتها. هذا كله أكيد لازم الاشتغال عليه قبل المقابلة بالقنصلية أو السفارة الأمريكية لكي تضمنوا الحصول على التأشيرة بالسلام. إذا وضحنا لكم كل النقاط التي يطرح فيها التساؤل عن كيفية حضور مباريات كأس العالم والدخول عن طريق فيزا سياحة أو زيارة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا كله من الألف إلى الياء، وضحت لك كل ما هو مطلوب. وممكن أن هذه المعلومات لن تجدوها في قناة أخرى، ممكن أن تجدوا كلام آخر أو كلام ليس بالمقنع وليس من مصادر موثوقة. أكيد هذه القناة هي قناة المصداقية، ودائما عندما نقوم يعني بإعطائكم المعلومة كتوضيح أقوم يعني ببحث دقيق لكي تصلكم المعلومة الصحيحة، ولكي تشتغلوا على كل النصائح التي أقوم بتوضيحها لكم أكيد بنظام، ولكي تبادروا بالاشتغال على كل الخطوات والمراحل بأريحية بدون أي مشكل مستقبلا. هذا للتأكيد. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فممكن أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرامج التي أقوم بتنزيلها مرة بمرة متعلقة بالإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتابعين للقناة، وأنا لا أستثني منكم أحد. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأكيد بالنسبة للبرنامج أنا وضحت فقط نقاط مهمة عن تأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة لحضور مباريات كأس العالم.
أما بالنسبة لكندا والمكسيك فليس لدي أي معلومات تتعلق بكندا أو المكسيك، هذا للتأكيد، لأنه دراستي وبحثي وتخصصي هو عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك عن تأشيرات جميعها التي تخول لكم الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا هو محتوى القناة للتأكيد. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.